السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غادي نشوفو ان شاء الله اليوم كيفاش نكونفيغوريو سيرفر اي بي تيبلز. اي بي تيبلز اللي هو واحد لوتي ديال لينكس كنستعملوه باش نجيريو البارفور. جينيرالمون كيكون كيتانستالا مع منين كنانستاليو السيستيم ديكسبلوطاسيون لينكس. هو كيكون انتغري في النوايا ديال لينكس. بوغ لو فونكسيونمون ديالو مثلا كارت ريزو ملي كيوصل شي باكي كتصيفطو الاي بي تيبلز اللي في النوايو. من بعد هو كيدرس داك لو باكي، يعني كيشوف لي زونتيت و الكونتوني، وكيتباس على كيتباز على دوك لي ريغل اللي دايرهم لادمينستراتور. ومن بعد هو كيدوز دوك لي باكي اللي غادي يدوز، وكيبلوكي لي باكي اللي خصو يبلوكي. لما كانش عندنا مثلا الباكيج ديال اي بي تيبلز يمكن لينا انستاليو. غادي نمشيو ميديا سي دي روم فيدورا ار بي ام، غنديرو كوموند كيف العادة ار بي ام و اف في اش اي بي تيبلز. فوالا كلير سي دي كلير. فوالا بوغ تي بي انا عندي هنا واحد لا ماشين اللي فيها اكس بي، وهنا السيرفر اي بي تيبلز. مثلا غادي نبداو باول حاجه. مثلا غادي نبلوكيو لي باكي ديال بينغ اللي جايين من الكليون فيغ السيرفر. غنديرو اي بي تيبلز موان ا يعني بوغ اجوتي اد input يعني pour les entrées. من بعد نديرو موان بي يعني بروتوكول اللي هو اي سي ام بي. ابخي نديرو موان اس يعني لادريس سورس هي 192.168.1.2 تاع الكليون اكس بي. من بعد نديرو موان جي دروب يعني دروب هي بلوكي. فوالا من بعد غادي انغيستريو هاد الكونفيغوراسيون. نديرو service IP tables save pour sauvegarder. Voilà, on sauvegarde les règles اللي كرينا. دابا غادي نمشيو للكليون اكس بي وغادي نشوفو البينغ واش خدام ولا لا. غنديرو بينغ 192.168.1.1. فوالا هو عطاني تايم اوت، يعني دابا ميمكنش لي بينغي فيغ السيرفر، يعني ان دوك لي ترام اللي جايين كيبلوكيهم اي بي تيبلز. فوالا مثلا بغينا بينغي غنشوفو لا طابل ديال اي بي تيبلز. اولا ندير اي بي تيبلز موان ال. فوالا هو داك هنا عنده في input في لاشين input عنده غادي يبلوكي بينغ من هاد السورس. هاهي لادريس سورس 192 168 واحد جوج. الا بغينا نحيدها من لا طابل غادي نديرو اي بي تيبلز موان موان دي يعني ديليت سيبريمي. غنديرو input وهنا نيميرو هنا في لاطابل اللي هي 1. فوالا غادي نافيشيو دابا. فوالا هو حيد. غادي نسوفغارديو غنديرو سيرفيس اي بي تيبلز. قبل من ذلك نديرو دابا العكس. غادي نعطيو لاكسي السيرفر باستعمال بينغ. غنديرو اي بي تيبلز موان ا input موان بي بروتوكول اي سي ام بي لادريس سورس 192.168.1.2 موان جي. غنديرو ليه اكسبت. من بعد غادي نونغيستريو غنديرو سيرفيس اي بي تيبل سيف او انجسترا. دابا نمشيو للكليون اكس بي ونشوفو البينغ. فوالا هو كيبينغ دابا حيت عطينا لاكسي للسيرفر. نشوفو حاجة اخرى الان. مثلا نديرو مثلا تيلنت اف تي بي تي اف تي بي اكسيتيرا. فوالا غادي نمشيو سيرفر كلير. نبداو بتيلنت غنديرو اي بي تيبلز
موان ا غادي ناجوتيو يعني نديرو input يعني لي زونطري. بروتوكول اللي خدام بيه تيلنت اللي هو تي سي بي. موان اس لادريس سورس ديال كليون اللي هي واحد جوج. غنديرو جوج ديال لي تيغي دي بور وكنديرو البور بور ديال تيلنت اللي هو 23. غنديرو مثلا موان جي دروب. دابا غادي بلوكي فوالا. غنديرو عاوتاني سيرفيس اي بي تيبلز سيف. فوالا غادي نمشيو للكليون اكس بي. غنديرو تيلنت اوبن باش نحلو سيسيون في السيرفر 192 168 واحد واحد. فوالا هو الان كيحاول يتكونيكتا. فوالا هو عطاه كونيكسيون فيلد. حنا ديجا ديزاكتيفيناه في لا طابل ديال اي بي تيبلز. نديرو هنا كوايت. فوالا غادي نمشيو للسيرفر. نديرو حاجه اخرى مثلا تي اف تي بي. نديرو اي بي تيبلز موان ا input موان بي بروتوكول ديال تي اف تي بي اللي هو اي دي بي. موان اس لادريس سورس 192 واحد جوج. دي بور بور ديال تي اف تي بي اللي هو 69. موان جي اكسبت. فوالا نمشيو الان للكليون اكس بي. غنديرو تي اف قبل ذلك نكريو مثلا شي فيشي. ندخلو للديسكتوب يعني ندخلو للبيرو. نكريو شي فيشي مثلا دوك بوان تكست. نديرو فيه مثلا شي حاجة مثلا دوكيومون. انغيجيستريو فايل سيف. من بعد نخرجو. هاهو تكريا في البيرو عندنا هاهو. من بعد غادي نديرو تي اف تي بي لادريس ديال السيرفور 192 168 واحد واحد. بوش باش نترانسفيريو ليه. الا بغينا نتيليشارجيو غنديرو جيت. غنديرو بوش والسمية ديال داك لو فيشي دوك بوان تكست. فوالا هو عطاني هنا ترانسفير سكساسفول يعني ترانسفيرا فيغ السيرفور. يمكن لينا نمشيو نشوفو في السيرفور سي روت. غنديرو ls. فوالا هو داك لو فيشي. الا بغينا نشوفو الكونتوني فوالا هي داك لو كونتوني اللي هو دوكيومون. نشوفو مثلا حاجة اخرى الان اف تي بي. غنديرو اي بي تيبلز موان ا اجوتيو. نديرو input موان بي بروتوكول ديال اللي خدام بيه اف تي بي اللي هو تي سي بي. هنا لادريس سورس 168 واحد جوج. دو تيغي دي بور ونديرو البور اللي هو 21. من بعد موان جي. بغينا ناكسبتيو نديرو اكسبت. بغينا نبلوكيو نديرو دروب. نديرو دروب. فوالا سيرفيس اي بي تيبلز سيف. نمشيو الان للكليون. نسدو هذا. غادي نمشيو للاكسبلوراتور. غنديرو اف تي بي دو بوان لي سلاش هنا اون لادريس ديال السيرفور. فوالا هو عندي هنا. فوالا هنا عطاني اكسيون هادي اكسيون كونسيلد. منسيتيش.
فوالا الان هو كيحاول يتكونيكتا السيرفر. انا ديجا كنت عطيتو دروب، يعني ما خصوش يدخل، ما خصوش اكسيدي. هو عطاني هنا ويندو cannot access this folder، يعني ما يمكنش ليه يدخل داك لو دوسي اللي كيتكريا باغ ديفو في اف تي بي اللي هو بوب. هنا عطاني تايم اوت. مثلا بغيناه اكسيدي، نافيشو بعدا لا طابل اي بي تيبلز موان ال. غنشوفو هنا الترتيب ديال داك لا ريغل ديال اف تي بي. هي فين هي هادي، يعني نيميرو ديالها 1 2 4. غنديرو اي بي تيبلز موان يعني دي input 4. فوالا غنديرو الان باش يافيشي. فوالا هي ديك لا ريغل ديال اف تي بي تحيدات. بغينا مثلا نعطيو لاكسي، نديرو اي بي تيبلز موان ا input موان بي بروتوكول تي سي بي لادريس سورس 192.168 واحد جوج دي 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 بور 21. غنديرو موان جي اكسبت. فوالا الان sauvegarder. غنديرو سيرفيس اي بي تيبلز سيف. نمشيو الان للكليون، غادي نديرو اف تي بي فوالا لادريس. فوالا هو الان اكسيدي السيرفر اف تي بي. فوالا هو داك لو دوسي بوب. كريو مثلا شي دوسي هنا على قبل لا بيرميسيون. فوالا نتمنى ان الدرس يكون قد نال اعجابكم، ولنا لقاء ان شاء الله في دروس قادمة بحول الله.